هو فلان ديالنا كيف كتشوفوا كيفاش جا الشكل ديالو بعد ما زينته باللوز، يعني محمر ومهرمش. هذه الطريقه اللي جا عليها، جا غزال. نتمنى تجربوه، راه يعجبكم. نبدا نقطع معكم واحد الطريف، شوفوا عاد كثر. بسم الله. هذا هو فلان ديالنا بعد ما قطعته. كيفاش جا غزال، طريقه غزاله كيف كتشوفوا معايا. بسم الله، كيجي رائع. نتمنى تجربوه، راه غادي يعجبكم. وإلا عجبكم بارطاجيو مع صحابكم وديروا النجيم وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. وتابعوا معايا الفيديو وطريقة التحضير حتى النهاية. وبسلام عليكم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ مع الصحه مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده. واليوم جيتكم واحد الفيديو، بغيت نوجد معكم فلان يعني بجوج طبقات، يعني بنكهه ديال الشوكولاط وبنكهه ديال الفاني. تابعوا معايا المقادير. وهنا غادي ندير معكم كريم كراميل يعني بالسكر. بسم الله. عندي هنايا كاس ديال السكر. غادي نشعل البوطه، يعني هو الاول غادي نطيبو باش نديرو في المول. عاد نبدا نوجد معكم الكريمات ديال كيف كتشوفوا معايا. شعلت البوطه، غنخليها يعني مهيله باش ما يتحرقش هاد الكريم كراميل. صافي. غادي نحط هذه الكسرونه عفوا في البوطه، ونخليه ونغطيه بهاد الغلاقه. صافي. هنا كنغطيه يعني ما نوصلش دقيقه، يعني كل مره نقلبو وانا نشوف واش يعني بدا كيطلق. كما نخلي دابا هكا مسدود وانا ناقصه من البوطه. كل مره نقلبو ونشوفو بدا كيولي كريمه. غادا نبدا نحركو يعني بشويه. هانتوما معايا كيف كتشوفوا انا ساده عليه. نخليه حتى كيبدا كريم كراميل يعني بدا كيطلق. عاد نبدا نحركو. بالنسبه الا زدتو فيه البوطه راه كيخسر، هكا كتنقصوا منه راه كينجح معكم هاد الكريم كراميل. كياخذ واحد تقريبا كياخذ شويه ديال الوقت باش كينجح معكم. المهم انا مخليه ساده عليه. تابعوا معايا هاد المرحله هادي. راه هاد الفلان هذا كيجي غزال. هانتوما بعد ما خليته تقريبا دقيقه بدا كيطلق السكر كيف كتشوفوا معايا من الجناب. غادا نبقى نقلبو هكا، نحركو غير بشويه بصباطي. باش ينجح معكم هاد الكريم كراميل. ضروري من البوطه تكون يعني منقوصه. صافي. كتحركوه وكتبقاو تسدوا عليه، يعني ما توصلش دقيقه، تقريبا نص دقيقه. وتبقاو نتوما كتحركوه فيه حتى كيعطي هذاك اللون ديالو. وكنسد عليه. صافي. كيف كتشوفوا معايا ثاني غادا نبدا نحرك فيه حتى كيعطي داك اللون ديالو. ها هو هنا بدا يذوب هاد السكر هذا. ضروري نتحركوه مزيان باش ما يلصقش.
صافي نولي تاني نسد عليه ونخلي هاد السكر يذوب. صافي كيف كتشوفوا معايا راه بدا كريم كراميل، يعني بدا كيعطي اللون ديالو. شوفوا كيفاش رجع اللون ديالو، صافي قهوي. صافي دابا غادا نطفي عليه، جا اللون ديالو مذهب، وغادا نخويه معكم يعني في المول. صافي قلت لكم غادا نخويه معكم في المول. كيفاش كتشوفوا كيفاش جا ناجح، كتشوفوا معايا جا غزال هذا الكريم كراميل. دابا غادا نخويه معكم مباشره في المول. صافي دابا غادا نطفي البوطه. صافي هذا هو المول اللي غادا نخوي فيه مع الجناب ديال هذا المول اللي داير. خوي مزيان وندوروا على المول. كيف كتشوفوا معايا بعد ما درتو في المول وميلتو مع الجناب، دابا غنخليه في واحد الجناب وبدا نحضر معكم الطريقه ديال فاني. صافي هنا بعد ما خليت كريم كراميل كيبرد غير حدايا، دابا غادا نبدا معكم نكب الحليب. عندي هنايا كيلو لتر ديال سمحوا لي عفوا ديال الحليب، غادا نقسمها على النص. يعني جاني هنايا 6 الكيسان ما عامرينش، انا عبرت 3 الكيسان، و3 الكيسان غنخليهم حتى الاخر الطبقه الثانيه. بسم الله. وهنا راه عندي مايزينا، عندي السكر وفاني ديال صافي. غادي ندير واحد 2 معالق ديال النشا كيف كتشوفوا معايا، والسكر كيبقى اختياركم. السكر غادي ندير هنايا واحد 2 معالق، تقدروا ديروا حتى 3 على حسب. وهنا غادي ندير فاني، ندير واحد 2. صافي غادا نخلط هادشي مزيان، نديرو فوق البوطه وانا كنحرك فوق البوطه وهو كيطيب حتى كتطلع معنا الكريمه. صافي هنا غادي نشعل البوطه، نديرو فوق البوطه وانا كنحرك، يعني ما نحبش التحريك وهو راه فوق البوطه. تطلع الكريمه هذه حتى هي غادي نكبها فوق كريم كراميل، ونزيد معكم الطبقه الثانيه يعني ديال فلان ديال الشوكولاط. كيف كتشوفوا راه ما كنحبش من التحريك حتى كتطلع هذه الكريمه هذه، ونطلقاو تبدا تطلع نطلقاو. كيف كتشوفوا الكريمه راها عقدات. دابا غادي نزيد عليه واحد المعلقه ديال الزبده. اللي عنده الشوكولاط الابيض يقدر يضيف الشوكولاط، انا ما عنديش الشوكولاط الابيض، غادي نضيف الزبده في بلاصه الشوكولاط. صافي غادي ندير غير الزبده وغادي نطفي على البوطه. نخلطها مزيان ونطفي على البوطه باش نكبها في المول. طفيت على البوطه
صافي جبت المول. دابا غادا نخوي كيف كتشوفوا معايا فوق كريم كراميل. صافي كيف كتشوفوا معايا خويته غادا نقادها مزيان نحطو غير حدايا وندير معكم الطبقه الثانيه فلان ديال الشكلاط. صافي دابا نبدا معكم الطبقه الثانيه وهي نخوي الحليب اللي باقي وندير واحد 2 معالق ديال السكر و2 معالق ديال النشا. اللي بغى يزيد السكر يقدر يزيد. هاد المعلقه شويه ماشي كبيره. وهنا غادي نزيد واحد المعلقه ديال الكاكاو المر، واحد المعلقه، وغنزيد واحد نص معلقه ديال القهوه سريعه الذوبان. ندير غير واحد نص معلقه، كاين اللي ما يقدرش يديرها ما يديرهاش. صافي ما غاداش صافي غندير فاني ديال هذا ديال الشكلاط. ندير هاد فاني هذا ديال الشكلاط نخوي 2 وغنزيد الثانيه حتى هي. صافي غادي نحركهم مزيان ونردهم فوق البوطه بحال الطريقه الاولى اللي درت. ضروري نخلط هاد المكونات مزيان. غادي ننزلها فوق البوطه. هاد الفلان صدقوني راه كيجي غزال غزال، نجربوه. هنا بعد ما خلطت مزيان دابا غادي نديرو فوق البوطه. صافي درتو فوق البوطه وانا كنحرك حتى تعقد هاد الكريمه هادي ونطلقها. كيف كتشوفوا الكريمه ديالنا هي بدات كتعقد. كيف كتشوفوا انا مازال كنحرك فيها يعني حتى تعقد مزيان. صافي كنزيد عليها داك الشكلاط المربع، نزيد عليها هاد الشكلاط هذا. صافي وانا كنحرك غادا نطفي على البوطه. صافي نخلط هاد الشكلاط يذوب وعاد نخويها في المول. كيف كتشوفوا هنا طفيت على البوطه. دابا غادا نخوي هاد الكريمه هادي. بالنسبه للكريمه الاولى راها يعني شدت راسها كيف كتشوفوا معايا. دابا غادا نخوي هادي من الفوق ديالها. كيف كتشوفوا معايا دابا غادا نخليها يعني نحطها في واحد الجانب بلا ما بردت، وهذيك الساعه نغطيها من الفوق ونخشيها للثلاجه تبرد واحد تقريبا 4 سوايع ونتلاقاو. هذا هو فلان ديالنا خليته تقريبا 4 سوايع وهو في الثلاجه، وغطيته بهاد البلاستيكه باش ما تدخلش فيه الريحه ديال الثلاجه كيف كتشوفوا معايا. دابا غادا نديرو في واحد المقله هي اللي عندي زعما غارقه. نكب شويه ديال الماء يعني طايب باش هذاك الكريم كراميل اللي يطلق ما يبقاش يعني لاصق في المول. تقريبا غنعطي واحد دقيقه في الماء سخون ونحيدو كيف كتشوفوا معايا. واحد دقيقه ونحيد هاد المول هذا من الماء.
صافي بعد ما خليتها يعني دقيقه في الماء، دابا غادي نقلبها معكم في الطبسيل. كيف كتشوفوا معايا نحيد المقله. هذا هو الطبسيل اللي غادي نديرها فيه. هنا الجنابات كتقيسوهم بالموس باش تشوفوهم يعني باش ما يبقاش لاصق ليكم، دوزو غير مع الجنيبات الموس. صافي انا عندي كتشوفوا المول يعني شويه عوج مع الجناب اللي كيجي يعني الزواقه فيه. صافي بسم الله. صافي وغادي نقلبها هكا ونقاد هاد الجناب ديالو. وغادي نزوقو يعني باللوز عندي مهرمش. صافي كيف كتشوفوا معايا دابا غادي نحيد المول من الفوق. وهذه هي الفلان ديالنا كيفاش جا. دابا غادي نزوقو من الفوق. هذا هو الفلان ديالنا كيف كتشوفوا كيفاش جا الشكل ديالو بعد ما زينته باللوز يعني محمر ومهرمش. هذه الطريقه اللي جا عليها، جا غزال. نتمنى تجربوه راه يعجبكم. نبدا نقطع لكم واحد الطريف شوفوا عاد كثر. بسم الله. هذا هو فلان ديالنا بعد ما قطعته كيفاش جا غزال، طريقه غزاله كيف كتشوفوا معايا. بسم الله كيجي رائع. نتمنى تجربوه راه غادي يعجبكم. وإلا عجبكم بارطاجيو مع صحابكم وديروا النجيم وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. وتابعوا معايا الفيديو وطريقه التحضير حتى النهايه. وبسلام عليكم.